بنات، شوفوا هالجمال. إذا تحبين ال style الناعم والراقي، لازم تشوفين هالدشاديش. دشاديش صيفية كشمير بهالشكل تعطي إطلالة مرتبة وأنيقة بدون أي مجهود. الألوان هادية والتفصيل ناعم يخلي كل موديل مميز بطريقته، واللي حلو بيها إنها مناسبة لكل الأوقات، سواء للبيت أو طلعة خفيفة. بصراحة style يجنن ويعتمد على ذوقج شلون تحبين تطلعين. هسه نريد نعرف، انتي تحبين الألوان الهادية لو تميلين لشي أوضح؟ اكتبي لنا بال comment رأيك، ولا تنسين ال like والاشتراك بقناة فصالك علينا.